القناص الافغاني اللي وعدناكم به، هذا الجبان ابن الجبان اللي عاف بلده ويقاتلنا هنا، ويقولون الحشد والحشد اذونا ويقاتلون ابناء السنه. هذا ابناء السنة باعوا الوسخ، باعوا، شوفوا شوفوا، عايف بلده وعايف ناسه، باعوا. هذا مال مجاهد؟ هاي دولة اسلامية؟ هاي هيك دولة اسلامية؟ يلا خذوه. هاي الابطال، هذول الابطال، صورهم جابوه. صور الابطال، صور الابطال جابوه، صور الابطال، اعطيني اياه. اليوم شوفوا شنو الدولة الاسلامية. يحفظهم علي بن ابي طالب. لا، حتى الدولة الاسلامية انظر ابو عباس. قوم يلا، الدولة الاسلامية، قوم قوم قوم. والله اليوم. لا احمد، احمد، لا لا لا، احمد احمد احمد. استفاد من يمه، استفاد. احمد. على دول. احمد احمد احمد، يلا خد كلب، خلي خلي، خد كلب هذه مع الشرف. الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر. حلو وياك، حلو وياك، هالخاين، هالكلب، هذا الكلب. شيلوه ذبوا بالزباله، تم الطق الزين راح، شيلوه ذبوا بالزباله. هذا الطق الزين اللي وعدناكم به.